المشكلة مش في الناس بقى ولا في البلد، المشكلة بقت في الناس اللي زي الزبالة. الناس بقت عاملة زي الدود اللي بينهش في الرنة، زي الخنازير اللي داخلة دماغها الدوائي وفتافيت الزبالة. الناس تيجي بالصدفة بقى مش مشكلة. ثلاث كتب اساسا انا بقالي في حياتي ممكن اعمل ثلاث كتب عادي مش انا جبت ضعف 10 دقايق هنا حتى الموضوع صعب هو احنا مختلفين يعني عايز انا اشتغل دي مساله مش في دماغي الواحد كده كده عايز مش بيكتب اللي هو عايزه يعني في كتير قوي بيعملوش اي حاجه وعايشين وانا اللي هموت يعني ممكن الشاي ده مش مشكله Hey, jetzt warte ich schon wieder eine halbe Stunde auf Sema. Wir hatten eine Verabredung. Der ist immer zu spät. يا مسهل الاحوال ايه الهدوء ده واحد كان في السيدة بيقعد معاي كي 15 واحد هدوء بيفكرني بالطحاوية الساعة 5 الفجر كده وسط الطرق هي دي بقى المانيا عجبة Ich hasse Zecken. Eine Zecke am Blut des Augen zu hindern, ist doch kein Verbrechen. Oder? Doch, Verbrechen gibt es. Allerdings, Zecken auch. Andere Blutsauger auch. Blutsauger. Bitte, dann auch schon schnell. Bitte, wie ich schreibe, ضدها خلي الندى يحلف بانه قبلها معرفش معنى الاندهاش لا جملة لا ما تقولش جيت اكتب نصوص الناس قال لي تفهم في الشغلانة دي مش عايز اموت كروتي عايز اعمل حاجة بجد مش عارف ايه حاجة بحبها مالهاش دعوة بالموضة السايبة ولا بالمفروض طب مين اللي فرض انا قاعد دلوقتي لابس بدله وشكلي باشا ومع ذلك مفيش معايا تمن الشاي اللي طلبته وايه بقول للواد علي القهوجي يجيبه بمنتهى التناغم انا لازم اعرف الواد القهوجي لانه لو عرف اني معيش فلوس تمن الشاي هتضيع هبتك القهوه وهيليفني وهيعاملوني بعد كده على اني شوال فحم زي الشوال اللي متنيل مرمي جنبي ده انا هضحك عليه واقول له رايح الحمام وبعد كده اجري جري على البيت وكل ما اشوف سام ببقى عايز انام الواد مفتري الواد بينام من يومين ورا بعض مش فاهم في مره نام تلات ايام لا والمهم بعد ما رجع يقول لي انا نمت نوم يكفي 10 ايام سبته ساعتين ورجعت لقيته نايم الزهر عايز يحوش شوية ولعل المشكلة بدأت تتعدي منه كله بينام والله أنا حاسس إن أنا رخص أبتدي أنام الزهر
Hallo, du Liebe, jetzt muss es gehen. Ohne Punkt. Und Madame B. kann sich von Madame M. gar nicht mehr verabschieden, weil Madame M. schon steht. الواد منعم ده غريب قوي، طول الوقت بيقول كلام اغرب منه، مع انه اساسا لما تشوفه يعني بني ادم عادي. ريزي بتصاب عنصر في ايه؟ يقول لك جادد من نفسه، حاجات غريبه قوي. لعلمك بقى انا اساسا كاتب له اغنيه عن نفس الكلام ده دلوقتي، مش عارف الكلام ده بيجي منين. المهم ده الواحد اشتغل عليه. دي بيجي نفسه قلت له طب مؤتمع، قال لي لا صح تركي واحد بقى. طب والله لون hier in Kairo gibt schon ganz schön viel Taxis. Die schauen super aus. Irgendjemand hat mir mal gesagt, es wären 600.000. 600.000, ich kann es kaum glauben. Was wäre, wenn sich drei Taxis auf dem Weg nach Deutschland machen würden? Auf dem Landweg natürlich, durch Israel und so. Palästina. Die Welt in Deutschland ist für diese Autos vollkommen fremd. Schwarz-weiß angemalte Autos in München zum Beispiel. Es gibt wahrscheinlich interessante Kontakte und Reaktionen. Du erinnerst dich doch. Erinnerung. Entrinnung. Verdrängung. Veronika! Sie hasst Veronika. Anderen 7, 8 Kinder sind die ihren, Veronika ist adoptiert. وبيضاء صرتي لحياتي انا اعطت لك بركات. والله انا بحب البنت كريستين. اول ما اشوفها اقول لها ايش ليه دي؟ بحبك بالالماني كده هتفهم ايه اللي هيحصل يعني. ولا اقولها بالعربي، كله عند العرب صابون. المشكله ان انا كل ما احب واحده يطلع اسمها رانيا، دي الوحيده اللي كسرت القاعده. خايف يكون رانيا معناها كريستين بالالماني. Morgen kommt Michaela. Anna und Luise. Michaela war schon ein paar Mal da. Venedig ist schon schön. Warst du schon mal in Venedig? Cappuccino zu Venedig in einer Bar. Ich hatte bitte ein Cappuccino. Eigentlich bin ich nicht Raucher. إلا ما في كورنيش ولا حطير قصب ولا ذرة ولا أبو حلاوة تين. وعندك واحد شاي على بوسطة وصلحه. ولا يلي يعمل واد علي ده طلع موهوب. وزمان ولا مؤاخذة اللي عليا دي قبل ما اموت. وهيديني بالله مؤاخذة في اللي ما اظنش. اه يا شمعة يا حبيبي. انا مش عارف زمان شمعة دلوقتي الواد بيحتمي لي كرتون رماية. مش عارف ايه كرتون ده. وروح اقابل مش هتنفع معايا. مش هتنفع معايا. مش هتنفع معايا. مش هتنفع معايا. والله حرب على العراق مشكلة ان انا عرفت على امبابة ما معرفش برضه
Mensch, wer? يعني ايه قهوه؟ يعني ما يحطوش ميه سخنه ويحطوا فيها بن.